العرض الذي المتواضع الذي سأقدمه اليوم ينطلق من فرضية أساسية، وهو أن هنالك علاقة تعارض بين النخبة السياسية والنخبة الفكرية، وأن النخبة الفكرية في المقام الأخير هي التي يمكن أو يعول عليها بحمل نبراس قيم الحدث. ينطلق إذا مجموعة من الباحثين الذين اهتموا بدراسة النخبة من الملاحظة الآتية، وهي أن تاريخ الإنساني بشكل من الأشكال هو تاريخ تعارض بين النخبة السياسية وبين النخبة الفكرية. فالنخبة السياسية تتكون أساسا من أشخاص الذين يساهمون في تدبير الشأن العام، والذين يمتازون بالخصوص بشجاعة اتخاذ القرارات. ثم هنالك في الطرف المقابل النخبة الفكرية التي تضم رجال فكر وفلسفة من مختلف مشاربهم، وهذه النخبة تمتاز بكونها تمتلك شجاعة ابتكار القيم والأفكار. إذن هنالك تعارض بين من يدبر الواقع وهنالك من يؤطر ويفكر وينظر لهذا الواقع. التعارض ينتج من كون النخبة السياسية مهووسة بالرغبة في السيطرة على الشعب وفي السيطرة على الخيرات وفي تصريف هذه الخيرات حسب إرادتها، وبالتالي الإشراف التام على مراقبة الحياة المادية للمجتمعات. أما النخبة الثانية النخبة الفكرية فهي على خلاف ذلك مهتمة أساسا بالتأثير في المجال الفكري وفي مشاعر الناس، أو ما يصطلح على سميته يمكن ترجمته تدبير الأرواح، لو غوفرنمون دي زام. والصراع قائم بين هاتين النخبتين، لأن النخبة السياسية تتوجس وتتخوف من النخبة الفكرية، باعتبار أن هذه الأخيرة عرفت عبر التاريخ بكونها مصدر الأفكار المتمردة والنظريات التورية وما يمكن تلخيصه بالفكر غير المسير، لا بونسي نون كونفورميست. وقد أدى هذا الصراع في كثير من المحطات التاريخية إلى محاولة النخبة السياسية القضاء أو امتصاص أو على الأقل هي العاطفية ومن ناحية المشاعر العامة. سيحصل تحول كبير بطبيعة الحال مع حكومة التناوب. مع حكومة التناوب سيظهر بأن جزءا كبيرا ربما كانت بوادر لهذه العملية في السابق، ولكنها مع حكومة التناوب سيظهر بأن هنالك جزءا كبيرا من النخبة الفكرية ستفك رباطها وعلاقات التي كانت تربطها بأحزاب اليسار، لأنها عادت عليها دائما من منطلق التحليل الفكري أنها انتهت بالتحالف مع أحزاب كانت إلى الأمس القريب تشك في نزاهتها وفي طريقة نشوئها وفي كونها وليدة النظام، وأنه سخرها لتلعب هذه اللعبة، وبالتالي ظهر. وهنا دخلت أحزاب اليسار التي انخرطت في حكومة التوافق، دخلت في هذه المعركة
إذا شئنا مكللة اليدين، فهي من جهة قد فقدت الدعم الفكري الذي كانت تحظى به من طرف المثقفين السابق، وأيضا دخلت في معركة سياسية كانت كل المؤشرات الأولى تدل على أنها ستكون هي الخاسرة الأولى فيها. يجب أن نضيف بأن وضعية النخبة الفكرية أيضا، أو النخبة الفكرية التقليدية بين قوسين، أي المثقفين، الفلاسفة، الباحثون، كبار الباحثين في العلوم الإنسانية، أيضا أصبحت تفقد إشعاعها وأدوارها الأساسية داخل المجتمع، وبظهور فاعلين في الساحة، لا نقول الساحة الفكرية ولكن في الساحة الإعلامية، لأن الترويج الفكري للثقافة كان دائما يتم عبر الكتاب، عبر المجلة، عبر الجريدة. مع هذه الثورة التكنولوجية والإلكترونية الكبيرة وتعدد القنوات، ظهر فاعلون ثقافيون جدد يستغلون هذه الفضاءات السمعية البصرية والإنترنت غير ذلك، ويكتسبون شرعية جديدة. ظهر كما تفضل الأستاذ محمد سبيلة دعاة يستغلون القنوات التلفزيونية. ظهر أيضا إعلاميون يوجهون الرأي العام حسب قناعتهم، واختفى تدريجيا دور المفكر، دور الفيلسوف. وهذا الاختفاء أيضا ترسخه الدولة في اختياراتها، حيث نلاحظ مثلا، لاحظوا معي، كل اللجان الكبرى التي تدرس قضايا أساسية في المجتمع نلاحظ بغياب المفكرين عنها، ابتداء من ميثاق التربية والتكوين، اللجنة التي أشرفت عليه، اللجنة التي أشرفت على الجهوية الموسعة، انتهاء إلى اللجنة التي صاغت الدستور. إذن هنالك دائما حضور لفعاليات أكاديمية في تخصصات محددة، وإبعاد للمفكرين، للفلاسفة الذين يملكون رؤية عامة بالمقارنة مثلا، ولو أن هذه المقارنة ستكون فيها نوع من المكر. في فرنسا حين أراد ميترون أن يتعرف على واقع التعليم وآفاقه، فإنه لم يتوجه إلى وزير تعليم سابق أو إلى أحد مدراء الأكاديميات، إنه توجه إلى كوليج دو فرانس وطلب من باحثيه أن ينجزوا دراسة، وكلف المرحوم بيير بورديو بالإشراف عليها. وكانت هذه الوثيقة، هذا التقرير الذي أنجز هو بمثابة مصباح الطريق للسياسة الحكومية في هذا المجال. أختم عرضي هذا بالقول بأن النخبة الفكرية الآن أمامها تحدي كبير، وهو التخلص من عاداتها في تمرير خطابها وفي التواصل مع قرائها باستغلال كل ما تتيحه التقنية الجديدة، تطور تكنولوجي، وسائل الإعلام، لأن هنالك إمكانيات عديدة لإيصال رسائل فكرية، لإيصال تحليلات الجادة فقط على المفكرين، على النخبة الثقافية أن تستغل هذا وألا تدع هذا الفضاء حكرا على الإعلاميين، على الدعاة الجدد، على أشباه المثقفين. وشكرا.